السلام عليكم شباب، اليوم راح نحل مشكلة فشل الاتصال بالانترنت. طبعا طريقة كلش مضمونة، تابع الفيديو شوف شلون راح تنحل الطريقة. دوس على التفاصيل، راح تطلع لك هاي، دوس مثلث ابحث في دعم في PlayStation.com. راح يطلع اشتراك الانترنت مالتك. بعدين هسه يروح دوس دائرة. نرجع نسوي اختبار. طبعا الطريقة يوميا تصير وياي يمكن 5 مرات 6 وأعالجها فيك بهاي الطريقة. شوف ناجح.